شايف الموبايل اللي في ايدك؟ عمرك تخيلت انك ممكن تشتريه بامكانيات اعلى وسعر اقل بكتير؟ طيب، لو قلتلك انك كمان هتشتريه بصناعة مصرية هتصدق؟ الحقيقة ده مش مجرد كلام، لان الحكومة اعلنت مفاجأة مهمة جدا تخص سوق الموبايلات في مصر. كمان في ملياردير عربي دخل على الخط بتقله واللي قال لازم تعرفوه. في وسط غلاء الأسعار اللي احنا فيه، شركات عالمية بتعرض على مصر تصنيع الموبايلات عندنا. وده الكلام اللي قاله الدكتور عمرو طلعت وزير الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات في تصريحات لقناة الشرق بلومبرج، واللي أكد فيه إن مصر بتتفاوض مع 3 شركات عالمية لتصنيع الهواتف المحمولة محليا خلال الفترة اللي جاية. وده غير اصلا ان عندك ماركات عالمية شغالة فعلا على الارض عشان تطلع موبايلات واخدة ختم صنع في مصر، واللي منهم مثلا شركة سامسونج. ولو انت مش عارف، شركة سامسونج مصر بتنتج حوالي دلوقتي 2 مليون هاتف محمول سنويا، وبتخطط عشان تزود الانتاج ل5 مليون جهاز سنويا. لا، والمفاجأة الأكبر بقى كشفها رجل الأعمال والملياردير العربي طلال أبو غزالة لما كشف عن شراكة بينه وبين الهيئة العربية للتصنيع، طلال أبو غزالة العالمية، عشان يصنعوا أجهزة التابلت واللابتوب في مصر بأحدث المعايير. وده اللي خلى الدكتور طلال أبو غزالة يطلع يتكلم بخصوص أول مصنع عربي لصناعة أجهزة الكمبيوتر والتابلت والهاتف المحمول في مصر. واتكلم أبو غزالة في مقابلة لبرنامج حديث المدينة مع الإعلامي خيري رمضان عن نجاح الشراكة في إنتاج هاتف محمول، واللي هيكون بمواصفات عالمية وبأسعار تنافسية. والمفاجأة إنه أكد إن الهاتف الجديد نجح في اجتياز مرحلة الاختبار وهيتم طرحه بالمؤسسات الكبرى قبل نزوله الأسواق. والجميل انه قال ان الموبايل هيكون بربع السعر اللي موجود دلوقتي، وهيكون افضل من اي جهاز تاني نقلي، وانه بيتحدى اي خبير تكنولوجي يفحص جهازنا مع افضل جهاز موبايل في العالم وما يلاقيهوش الافضل ويقولك ما تشتريهوش، وبيقولك لو ما تأكدتش انه الافضل في كل حاجة ما تشتريهوش. والله يا بلاش، يعني إمكانيات أعلى من أي جهاز موجود وكمان بربع التمن وصناعة مصرية، دي أكيد فرصة مش هتتعوض. وطبعا تنفيذ الخطوات دي مع بعض هيفيد مصر بحاجات كتيرة، أهمها دعم الاقتصاد المحلي، وهيوفر كمان فرص عمل، وكمان توفير العملة الصعبة من خلال تقليل الواردات من الهواتف المحمولة، وده طبعا هيعزز التوازن التجاري. وحسب تصريحات المهندس كرول الصبري عضو هيئة الصناعات الرقمية بوزارة الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات، فالخطوة دي هتساعد في توفير التليفونات بأسعار معقولة وتنافسية للمصريين. وطبعا على الناحية التانية الشركات دي هتستفيد جامد جدا، لأن مصر وبسبب موقعها ليها اتفاقيات مع تجارة من دول كتير جدا في أفريقيا وأوروبا ودول عربية، وده بيسهل دخول المنتجات المصنعة على أرضنا للدول دي من غير جمارك ولا رسوم كتير. وعلى فكرة أبو غزالة أكد لو أي حد عاوز يفتح مشروع في مصر لازم يفكر في مجال من ال3 دول: التعليم، التكنولوجيا، والأكل، لأنه ببساطة كده مفيش حد بيفتح محل أكل أو بيستثمر في الغذاء عموما من غير ما يكسب، لأن كل إنسان بيبقى عايز ياكل ويتعالج ويتعلم. انتوا بقى شايفين فكرة تصنيع تليفون المحمول في مصر دي هتضيف لنا ايه؟ وهل فعلا هينافس كبرى الشركات العالمية؟